Coucou حبابي, coucou حباباتي, j'espère que راكم غاية كاع. Alors je suis de retour avec une nouvelle vidéo juste pour vous. اللي سقسيتوني كاع اي مش قاش تهضري بالفرنسي، كاين ناس ما تفهمش. OK، زعق نهضر لكم بالعربية باش كيما هكا الناس تفهم، وانا ماشي Victor Hugo parce que ندير des fautes بالفرنسي. ايا معليش. Alors هاد la vidéo درتها لكم في خاطركم نتوما، surtout les abonnés تاعي تاع الانستغرام اللي ضلوا يسقسوا فيا راني شحال في عمرك، وين ساكنه، اش ديري في حياتك وما نعرفتش. Donc بغيت ندير لكم هاد la vidéo ونطلقها في اليوتيوب باش كيما هكا كاع يكون على بالكم، même اللي يجوا زعما des abonnés جدد مرحبا بهم في حياتي، مرحبا بهم في mes comptes، باش تلقوا la vidéo وتعرفوني اكثر واكثر. Voilà، donc على بالي بلي كاين فئة من الناس تقول هادي ما عرفتهاش، هادي تبدلت بالفلتر وبلا filtre. Alors parce que toujours ندير les vidéos تاعي تاع الضحك نديرهم بسناب. ايا هاد الخطرة درته زعما قابلت بوجهي. Alors على بالي بلي تعرفوني من la voix تاعي. Donc نبداو هاد la vidéo، خيرت فيها 10 اسئله. الاسئلة هادو ما سقساوهم لي les abonnés تاعي تاع الانستغرام، قلت لهم سقسوني شراكم باغيين تعرفوا عليا، وخيرت 10 اسئلة شابين ويفيدوني وكاع يفيدوكم نتوما plutôt. Donc خيرت هذا، عبالي هاد الكراس هذا مع الفيل باك 2016. ايا كنت نكتب فيه كيما نقولوا حنا كراس ذكريات وكاع. Donc فيه واحد الصوالح زعما والله العظيم طالع بزاف شابين، من نشوفهم نتفكر راني كنت صغيرة ومن كنت جايحه وكاع. معليش، alors j'ai préféré نكتب les questions نكتبهم هنا في كراس الذكريات باش يقعدوا لكم souvenir، وباش ما نطيح لكمش خشينه كيما هكا نقدر تليفون وقاعد نقصح عليكم عندي التليفون وغير طلع الهبط. Alors j'ai préféré نكتبهم في كراس ايوا ونقرا لكم منهم. Voilà، donc ورده زرقاء وكاع عليك عليك. نبداو السؤال الاول. قال لي ما هو اصلك؟ Bon، انا جزائرية، هذه parce que سمعت بزاف يقول انت مروكيه ولا، انا جزائرية ومروك خاوتنا وتونس خاوتنا وكاع، ولكن انا جزائرية وافتخر بكوني جزائرية. اصلي انا بنت العاصمة، بنت حسين داي، الاب تاعي ايضا ابن حسين داي، لكن كما نقولوا حنايا les origines تاعنا والاصل تاعنا وكاع جدودي قبايل بني على la petite Kabylie من la région تاع كنزات وحاربين. Voilà، وهذا le côté تاع le père تاعي، و côté تاع la maman تاعي، la maman تاعي وهرانيه، بنت قنبيطه حايلي، ناس الغرب وناس 31. Donc ماما وهرانيه، la famille تاعي كاع في وهران، عشت في وهران، سكنت في وهران، قريت في وهران، ايا وعاودنا ولينا لهنا l'Alger، وهذه هي. Voilà، c'est pour cela لي الناس تسقسيني تقولي انت حامبوك تي تهضري بالوهرانيه، من بعد تقلبيها لنا algéroise، من بعد تهضري قبالي، ما كاين اخرى كتبي حيه. Alors c'est plus fort que moi، الله غالب، من تكوني تهضري مع امك وكاع تهضري وهرانيه، ايا من تخرجي برا bien sûr اللي قلك تهضري algéroise. Donc voilà، على بها نخرمط لكم شوية l'essentiel. La deuxième question، قال لي واش ديري في حياتك؟ شنو ندير في حياتي؟ انا كيما n'importe quel انسان، نقرا ونخدم و sport تاني. Bon، مش قاش نكذب، حبست sport، بكري كنت ندير sport. L'essentiel نقرا ونخدم. نقرا دروك راني en comptabilité et finance، قريت tourisme، قريت la gestion de ressources humaines، قريت l'infographie، و prochainement ان شاء الله غادي نبدا نقرا ال commerce international. Voilà، donc هادوما في مشواري الدراسي. اما مشواري المهني، خدمت بزاف خدمات، بزاف صوالح découvr يت وكاع. Donc بديت خدمت vendeuse في ارديس، ماشي حيه عيب، عمل شريف وكاع. C'était une de mes plus belles expériences، c'était le premier job تاعي. ايا خدمت vendeuse في ارديس، كانت clique بزاف روعه وكاع. Donc موراها بديت genre طلعت شوية niveau، بديت نخدم في hôtesse de voyage، comme hôtesse de voyage et billetterie plutôt. خدمت في agence de voyage comme hôtesse de voyage et billetterie. موراها بدلت carrément le domaine، خدمت في Batimatec، في société des travaux publics. موراها خدمت في institut de formation. من بعد درت ثاني، درت بزاف صوالح على بالي. موراها كان عندي واحد ال projet كنت باغا نحله تاع société de conciergerie و assistance aux personnes. هاد la société هادي ما كانش لهنا في الجزائر. Je voulais être la première اللي تحلها, c'était l'idée تاعي و j'étais ال maître d'ouvrage وكاع. بصح كاع على بالنا بلي في بلادنا لو كان ما عندكش الحبات ما دير والو. Donc voilà, c'est pour cela اللي ما تمشاليش ال projet وما قديتش ن avancer فيه. مور هادوما كامل, le job تاعي اللي راني فيه دروك, راني في société d'aménagement intérieur و extérieur. Voilà, راني نخدم comme assistante commerciale et comptable. السؤال الثالث, كم عمرك؟ زعما من تشوفوني كيما هكا شحال تعطوني؟ شحال؟ واحد يقول لي 24, واحد يقول لي 25, واحد 26. لا, 50, مالك؟ في عمري 20 ans, j'ai que 20 ans. في عمري 20 ans. انا من مواليد 1999. فهذا 25 فبراير الماضي درت 20 سنه. Voilà, وربي يكبرنا على الدين والطاعة ان شاء الله. السؤال الرابع, ما هو حلمك وهدفك في الحياه؟ اي انسان, اي واحد في هذه الدنيا هذه عنده احلام وعنده طموحات وعنده اهداف, وانا انسانه لا اخلو من الاحلام ولا من الطموحات ولا من الاهداف. نبغي نموت على نبغي نحلم يا تبرادي, نبغي نحلم. حوجيان حسدتونا في الاحلام ولا سماطيتي؟ صاي نزعق. الحلم تاعي هو اني اولا نكون راضية على نفسي وعلى والديا, والديا يكونوا راضيين عليا, اني ننجح في حياتي, اني نحقق شراني باغية من دراسه, اني نكمل الدراسة تاعي ونكون تسمى عند حسن ظن والديا, parce que والدين شي يبغوا بنتهم تكون قارية وبنتهم تكون ناجحة وتكون واصله. ما هادو ما كيما نقول حنا هاد les vidéos كاع غير شكيل. L'essentiel, هذا شراني باغية. الهدف تاعي ايضا اني نكون مستقره في حياتي, مثلا كيما نقولوا حنا عامل stable. Voilà, كيما هكا تعرفوا الصوالح. حلمي كاي حلم انسانه عاديه, هذا ما كانش نحلم. Voilà. ما السؤال الخامس قال لي, من هو قدوتك في الحياه؟ قدوتي في الحياة ماشي إنسانة معروفة وماشي célébrité وكاع, لكن قدوتي في الحياة هي جداتي العزيزة, ربي يحفظها لي. جداتي مثال للقدوة, مثال للمرأة, ماشي للقدوة تبرادي, مثال للمرأة القوية المجاهدة, مثال للمرأة الصبورة اللي ربت أجيال وعطاتني منها اللي استمديت la forte personnalité وعطاتني التربية الحسنه. والحمد لله يا ربي, الحمد لله. ربي يحفظها وربي يحفظ لنا كاع ميماتنا وجداتنا والبركة تاعنا. Donc السؤال السادس, قاعدة تتمشي بها في حياتك؟ قاعدة نتمشى بها في حياتي, تسقسي لي يعرفوني كاع يقولوا لك رانيا مهبوله, عندها زوج قواعد تمشي بهم. اللي قد نقول لكم نصبر روحي بهذوك القواعد اللي هي الموت لا موت وحده والرزق على ربي سبحانه. هاد زوج قواعد طاشي نتمشى بهم, ما تامنوش. Par exemple نكون ما راطيت كاش TD ولا نقول اي موت لا موت وحده, خلوني نرقد normal. وين نكون ما نروحش للخدمة ولا ندير كاش حاجة كيما هكا في الخدمه, ندير اي الرزق على ربي سبحانه, normal. Donc هاد زوج قواعد نتمشى فيهم بزاف في حياتي, وكيما نقول لك والله العلي العظيم من نتمشى بيهم تقضبني واحد الطمانينه, parce que علاه؟ نفوض امري لله ربي سبحانه. هذه هي. السؤال السابع جاي شوية واعر, شوية شوية واعر. السؤال السابع قال لي, هل انت مرتبطه, مخطوبه ام متزوجه؟ المهم انا ما عنديش خاتم, معناتها ما راني ni مرتبطة ni مخطوبه. هيا طاح لي هذا. هيا ni مرتبطة ni مخطوبه ni متزوجه, والو. انا انسانه حره, حره كي الطير, مرتبطة باحلامي, متزوجة مع طموحاتي, amoureuse amoureuse, مغبونه مع les voyages والسفر واللبسه والمكياج وكاع. هذه هي حالتي الان بين قوسين, d'accord. بالك plus tard يجي ولد الحلال ولا اللي نبغي يبغيني نتورنيو تيتانيك وعارفين. السؤال 8, قلت لكم السؤال الثامن, كيف جاتك الفكرة باه ديري les vidéos؟ La team انستغرام تاعي اللي تبعوني في الانستغرام كاع يعرفوني تاع كي جاتني l'idée وكاع, parce que حكيت لهم وكاع يعرفوا l'histoire malgré طويلة بزاف. بصح شوية غادي نحكي لكم دروك باختصار. انا في الماضي كنت انسان، ماشي في الماضي، نولو غير 6 mois للور، كنت والو، كنت انسانه جد عاديه. لو كان زعما كاين حيه تحت عادية نكون تحتها. ما كنت نبغي ني نوري روحي ني ندير تصاوير ني والو والو. كنت عايشه العمري une vie discrète، une vie simple. موراها صراو des changements في حياتي، بغيت نبدل كاع le mode de vie تاعي، بغيت نبدل روحي، نبدل شخصيتي، نبدل كلشي. بغيت نولي انسانه جديده، انسانه جديدة اللي نخلي une trace في حياتي. Donc جربت الاخر تاع التمثيل، bien sûr، parce que انا من بكري ملي كنت صغيرة حلم تاعي اني نولي ممثلة كبيرة وممثله مشهورة وكاع. بصح في بلادنا، ما نكذبوش على رواحتنا، في بلادنا لو كان ما عندكش معرفة ولو كان ما عندكش منا ما توصل لوالو والو والو والو. وماشي غير انا، كاين مواهب في بلادنا، والله العلي العظيم مواهب في بلادنا زعما وين نبان معاهم انا التاليه، مواهب اللي ما لقاوش l'occasion باه يبانوا كاع. نتمنى ان شاء الله ربي يوفق كاع هاد المواهب. L'essentiel، جاتني l'idée parce que سييت، كيما نقولوا سييت باش نمثل، ما جاتنيش l'occasion، ما قديتش. Donc قلت pourquoi pas je vais lancer des vidéos، parce que كاين بزاف ناس اللي يديروا des vidéos كاع. قلت يلا نديرها زعاقه، جات جات، ما جات ما جاتش. درت le première vidéo، ايا شوفه شاع، les pages يبارطاجيو فيه منا، الناس تبغيني، الناس تدخل عندي تابونيني منا، انتقادات كاع. اي مشيت كيما هكا، قعدت نقول رانيا جاتك l'occasion حتى لعندك، زعما واحد جا عندك عطاك l'occasion باه تباني وباه ديري اسم وكاع. Donc j'ai préféré نكمل فيها ونكمل في les vidéos. Bien sûr، الحمد لله يا ربي que les vidéos تاعي نتحدى اي واحد قلت كلمة عيانه ولا زعما عايرت ولا، jamais في حياتي. زعما طلعت كيما نقولوا انا شعت ب des vidéos نهضر فيهم الصراحه، نهضر فيهم الواقع تاعنا رانا عايشين فيه، ونهضر فيهم على فئة من الناس، فئة ماشي مليحه. زعما jamais قلت انت فلان ولا انت فلتان ولا زعما قصفت واحد باه نشيع، jamais في حياتي. اللي نهضر عليهم نهضر على la vérité، على la réalité. هذه اللي تبعوني يعرفوا المواضيع تاعي ويقولوا لي. السؤال التاسع: ما هو ردك لمنتقدك؟ وهل واحد عاونك ولا طلبتي من واحد باه يعاونك؟ Donc ما هو ردي للمنتقدين تاعي؟ انا انسانه compréhensive، على بالي بلي في هذه الدنيا لا بغا قط ما يعرفكش ويكون عندك des ennemis وناس ما تبغيكش. خلي الناس تكون تعرفك وكاع، باينة بلي كاين ناس يبغوك وكاين ناس ما يبغوكش. انا نبازي بزاف على الناس اللي يبغوني، نعطيهم كاع l'amour اللي عندي في قلبي، نعطيه لهم parce que نبغيهم. الناس اللي ما تبغينيش واللي يديروا فينا شوية واللي يهضروا علينا وكاع، نقول لهم حبذا لو اذا بغيتو تنتقدوني، انتقدوني انتقادات بناءه اللي انا نبغي نقد نستفاد منها ولا ندير عليها، ولا ماشي تنتقدوا على صوالح اللي انا نشوفهم بايخه، صوالح بايخين. حنبوك زعما دروك انت تنتقد انسان على الشكل تاعه، الشكل تاعه انا خدمت روحي ولا انت خدمت روحك ولا الشكل تاعنا؟ ربي سبحانه عطاك داك الشكل والحمد لله يا ربي راضيين بروحنا voilà. Donc طلعوا شوية ال niveau. هذا ما كان. نقول لكم بلي الشجرة المثمرة تقذف بالحجاره، وانا قذفت بالحجاره، وهذا يعني انني مثمره، والحمد لله يا ربي. مازال ما وصلت، بصح ان شاء الله نوصل. قال لي تاني شكون يعاونك؟ مش قاش نكذب عليكم ولا انا واحد ما عاوني، بديت à zéro وما رانيش في ال zéro دروك، بصح مازال ما وصلت، الحمد لله يا ربي. بصح jamais زعما قلت واحد طلعني ولا واحد وريني ولا واحد دير لي publicité، والو، jamais jamais في حياتي. الا كان الناس عاونوني، عاونوني كيما نقولوا بالكلام، عاونوني moralement. مين كنت نشوف الانتقادات هادوك وصلت un moment وين كنت نزعف وكاع، parce que ما كاش منها انسان يقول انا ما على باليش كاع. لا، كاين des fois وين عباد يقيسوك منه. ايوا كنت moral تاعي يهبط لي وكاع. كاين انسان اللي كان toujours يوقف معايا ويقول لي لا ما ديرش كيما هكا وانت عندك موهبة ومش قاش تسمعي منا. Donc نحييه بالمناسبه، هو يعرف روحه. السؤال العاشر: هل انت راضية عن نفسك؟ هذا هو السؤال الاخير عليها ونبلع هذا الكتاب. هل انا راضية عن نفسي؟ انا نقول الحمد لله يا ربي، الحمد لله يا ربي، الكمال لله. واحد ما حياته مثاليه وواحد ما راه مثالي في هذه الدنيا، بصح شوالا واحد يرضى بالقليل، ومن ترضى ربي يرضى عليك. وانا راني راضية على روحي والحمد لله. اذا ما رانيش راضية يكون عندي زعما كيما نقولوا حنايا اخطاء وعفايس كيما هكا، ان شاء الله نوصل ما خير، وان شاء الله نقلع هاد الاخطاء هذوما ونعوضهم بتصرفات صحيحه، parce que واحد فينا ما كامل، وانا نغلط 100 في ال compteur والناس تغلط وهي رايحة، هذه هي. وسميت الدنيا من الدناءة، هذا ما كان. Donc voilà، كانوا هادو les questions اللي سقسيتوني عليهم. J'espère bien que كنت répondit عليهم وكنت صريحه معاكم، والله العظيم قطرة كذب ما كاش والو، ما كذبتش، كنت صريحه معاكم. Donc j'espère bien que كون عجبكم الحال وعجبتكم انا كانسانه، لست كما نقولوا كانسانه معروفة ولا كانسانه عادية، تقدري ديريني اختك، تقدري ديرني انت اختك كيما تبغوا. Donc voilà، c'était la vidéo d'aujourd'hui. ما تنسوش abonnez تابونيو la chaîne تاعي، sinon ما نزيدش ندير les vidéos والله العظيم. Alors bye bye، تهلاو في روحكم كاع.